ايوا واش الدراري واش الدريات، المهم الاخوان فتحنا واحد ال clan اللي سميتها Esport Team، ومن سمية راه باينة Esport Team، راه باينة شنو غادي يكون فيها، بطولات، رويمات. هو الاخوان كل حد كنديرو بطولات ولا رويمات كنقصرو بيناتنا حنا الدراري. بالمناسبة وصلنا لل level 72. المهم غادي نخليلكم la fiche هنايا ديال الواتساب ولا la fiche ديال الانستغرام، دخلو عندي صيفطو ليا تماك غادي ندخلكم لل clan، ولا صيفطو طلب الدعوة لل clan وراه غادي تدخلو. المهم نتوما الدراري دخلو ولا كل حد كنديرو رويمات، وان شاء الله نديرولكم شي بطولة على شي 100 diamant بحال هكاك، التجربة اللي فيها للدراري وكدا. المهم كنخرجو شي وحدين اللي مدايرينش اللي مكيدخلوش باش ندخلوكم نتوما الدراري. ايوا الدراري هادشي ما كان في هاد la vidéo، متنساوش ديرو معاكم واحد like، abonner، اشتراك. هاد الفيديو على الاقل يوصل غير واحد 50 like. نخليكم في شي فيديو جديد و peace and love، ومبروك عواشركم، ونتلاقاو في شي فيديو اخر. Peace.